جد العريس أحمد بن صالح الغامدي، لكن أن نترك جد العريس ونذهب لعمه إلى أن تنتهي المكالمة. العم مشهور، نرحب فيك معنا عبر شبكة مكة سبورت، ونبغاك توصف لنا شعورك في هذه الأمسية أنت كونك عم العريس. الله يحييك. أولا سؤال مفاجئ، كنت أتكلم عن الرجال لكن الله يحييك. أبدا شعور الفرحة والبهجة، يعني مناسبة غالية علينا حقيقة. وأحمد العريس يستاهل كل خير، إنسان فاضل ومؤدب خلوق. شهادتي فيه يعني مطعونة، وإنما زي أي أب كيف شعوره نحو ولده، فأنا هذا شعوري نحو العريس والمناسبة الغالية هذا اليوم. ليش تنصحه في هذا اليوم؟ كان سألتني السؤال ده قبل ما يتزوج. لا اليوم، يعني اليوم حياة جديدة، الله حياة العزوبية، الله يعينه. الحياة الزوجية تحتاج لنصائح. والله الحمد لله الأمور متيسرة، ما هي بالصورة اللي كانت عليه سابقا. كل شيء سهل، كل شيء موجود، كل شيء ممكن الحصول عليه. يراقب الله سبحانه وتعالى في زوجته في حياته، يوفي الحقوق اللي عليه ولا يحرم نفسه من الواجبات والاشياء اللي له على الاخرين. فانصحه ما ينصح الاب ابنه بالاستقامه وحسن الخلق هذا ما عندي. الله يديك العافيه. ونقول عافيه ان شاء الله. الله يعطيك العافيه. طيب، الله يعطيك العافيه.